كبه طاحت. قواك الله، ان شاء الله مقبولة مقدما. الله والديك. وجهك اصفر. والله نشكر المتابعين والمصلين ان شاء الله، وليلة قدر خير عليكم ان شاء الله بجاه شهر الطاعة، شهر الله العظيم، العظمة لله. انا بعد لي يومين، الله اكبر. صليت مال 4 ايام. مال 4 ايام مركبة طاحت، بعد لي يومين يا هل يجي يكمل ببكاني. هاي شنو؟ بزونة زعما ما تريد تصلي. الحمد لله والشكر. تعبت؟ تعب؟ لا، ماكو تعب الصلاة. هاك كلها تلقاه قدامك والله. بس اكمل انام يم السيطرة. نعست حيل، يجي لك العباس حيل نعست. اقول لك خلنا خابر هل يجيبون البطانية هنا. شغلت مطر. وعلي يا بيها نوم هنا. ايوه، حقعد. نعمة من الله يا بكافي، يا سبحان الله. وامير المؤمنين بخت الله العظيم تطيح عليه هاي البنكة وتخرب وجهه، ولو هو من وجه مدعوم. روح عم تعال الصبح. آخ، ما تروح تصيح العلاوي عوده يريد يصلي ليلة القدر. علاوي يموت ركعت مال الصبح وما يكمل مال الظهر، تلقاه طايح. لا يبي لك العود. والله شو هذا؟ واحد قال لي هنا 200. 200 ركعة. اما الله ياخذ عمره لا صقد 200، يعني ذا الشهر اللي اكملهن. طيب شنو السالفة؟ خاطر الله.